ولآخر لحظة اصنع معروفا واغرس فكرا، لا تيأس فالخير بنا فطرا. الله استعمرنا والأرض غدا تشهد، فحصاد اليوم غراس الأمس وغرس اليوم غدا يحصد. لا لم نخلق عبثا حاشانا، بل لنعمرها دنيانا لنمهد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء، لله الحمد والشكر. اليوم تم افتتاح بئر كهربائي عميق في دولة الهند تحت إشراف بقاء الخير لحفر الآبار. بئر ماء صدقة جارية. عن موزة عبد الله علي حفظها الله. نسأل الله أن يكتب أجره وأن يسقيها من أنهار الجنة. آمين. تقبل يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البئر في ميزان حسناتها يوم القيامة، وأسكنها في الفردوس الأعلى من الجنة، وبارك لها في أولادها وأموالها وذرياتها وأهل بيتها وفي كل خير. اللهم احفظها من جميع المصائب والبلاء. اللهم ارزقها الصحة والعافية والسلامة والرزق الحلال. آمين. اللهم اغفر موتاها واشف مرضاها واكشف عنهم البلاء والآفات يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.